شيخ أحمد، سلسلة حلقات اليتيم مهمة جدا. هي سبحان الله، وجت بناء على اتصال يعني فعلا. ولسه احنا مكملين معاها كده عشان هنيجي على الأحكام الخاصة بقى باليتيم، سواء الولاية على المال أو ما إلى ذلك. فده هنبدأ نتكلم عليها إن شاء الله بإذن الله بشيء من التفصيل. طيب، عايزين النهارده بقى نتكلم عن مثلا لو حد فكر ان هو يكفل يتيم او الفوائد بتاعته ياخد ايه الثواب او الفوائد اللي هتعود عليا انا. الحمد لله، وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. تمم اللهم ما به بدأتنا ولا تسلبنا اللهم ما أعطيتنا، اللهم آمين. بداية بس احنا هنفرق كده. علماء اللغة لما تكلموا عن اليتيم، مين هو اليتيم؟ قالوا اليتيم في البشر من فقد أباه. من فقد إيه؟ أباه. وعند البهائم من فقد أمه، يبقى اسمه يتيم. ومن فقد أمه من البشر بس أبوه موجود اسمه العجي، بيسموه كده. ومن فقد أباه وأمه اسمه اللطيم. اسمه ايه؟ اللطيم. لكن الناس اعتادت ان ما فقد سواء الاب او الام بيسموه الايه؟ اسمه اليتيم. طيب ايه الفائده اللي انا هتعود عليا؟ اللي انا اولا احنا لابد ان نعلم ان النبي عليه الصلاه والسلام كان يتيما صلى الله عليه وسلم، وكان يتيما حتى يخرج من كنف الرعايه البشريه الى كنف الرعايه الالهيه، فلم يرعه احد من البشر الا الله عز وجل. وهنا الإنسان لما يكفل اليتيم، واحد يقول طب إيه الفوائد اللي ممكن تعود على الإنسان؟ يعني أول حاجة أنت هتكون مصاحب سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في الجنة. أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، وأشار النبي بإصبعيه السبابة والوسطى وفرق أو فرج بينهما عليه الصلاة والسلام، لأن النبي في منزلة أعلى منزلة في الجنة، فأنت هتكون قريب من مين؟ من سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. دي حاجة مهمة جدا. الحاجة الثانية من الفوائد اللي الإنسان، الله عز وجل يرزق الإنسان الذي يكفل اليتيم برقة القلب، بسلامة القلب، بصحة القلب. فده مهم جدا. الراجل لما راح للنبي يشكو إليه قسوة القلب قال له إيه؟ امسح رأس اليتيم. فواحد تاني يقول والله أنا عندي أولادي وبتاع وخايف عليهم وكده، اكفل يتيم وربك الكريم إن شاء الله يبارك فيهم، كما تدين وإيه تدان. وكان سيدنا داود كما يعني ورد في الأثر أن سيدنا داود كان يحث على كفالة الأيتام، وبيقول له كما تدين تدان، يعني وانت إذا زرعت ذلك تحصد ذلك فين؟ في أولادك. والله عز وجل يقول وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا إيه؟ سديدا، كما قال الله عز وجل في سورة النساء. الحاجة اللي بعد كده من الفوائد العظيمة واحنا بنكفل الأيتام، ان انت في النهاية بتخلق مجتمع سليم، مجتمع معافى. ده مهم جدا، لاني لما اجي انظر لكلام النبي عليه الصلاة والسلام، مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الاعضاء بالسهر والحمى. يبقى الإنسان وهو عايش في الحياة مش دايما يقعد يفكر كده ولادي من بعد هيعمل ايه، لأن هو الحمد لله في مجتمع طيب، في مجتمع مؤمن، في مجتمع صالح، فهو مش هيخاف عليهم. عشان كده دائما سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يحث على التعاون عليه الصلاة والسلام، يحث دائما على الوحدة ليس على الفرقة. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا كما قال الله في سورة آل عمران. فإحنا لما ننظر كده وتلاقي في مجتمع ما شاء الله متآخي كده، في تواد، في تراحم، في تعاطف، فالإنسان مش هيخاف أبدا على الإطلاق، لأن أولاده الجار هيبقى ليهم أب وعم، وده هيبقى ليهم خال، وده يعني يعينهم وهذا يكفلهم، فما يخافش خالص. ومع تقوى الله تبارك وتعالى من الفوائد اللي انت كده بتشهد على نفسك اللي انت بيت سليم، بيت معافى، بيت طيب، بيت مؤمن، وانت من خير بيوت المسلمين. لأن سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام بيقول خير بيت في بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه. انت عمال تحسن الى الايه؟ الى اليتيم. العكس بقى اللي هو شر بيت في بيوت المسلمين اللي هو مين؟ البيت اللي فيه يتيم بيساء اليه. ومن هنا بنقول يا جماعه جرس انذار للناس اللي بتبقى موجوده في الجمعيات او دور رعايه الايتام وتبدا تعذب او بتضرب او بتسب او بتشتم في الايتام، لهم اتقوا الله رب العالمين. فهنا خلي بالك كما تدين وايه؟ تدان. كما تدين تدان. فانت دلوقتي
انت اللي حكمت على نفسك بنص كلام النبي عليه الصلاة والسلام انك من اشر الناس. خلاص، فده مهم جدا. الصحابة بقى كانوا بيعملوا ايه؟ سيدنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما ما كانش يأكل إلا وعلى خوانه المائدة بتاعته إلا عليها يتيم. يعني دايما كده يجي ياكل يبقى عليه ايه؟ يتيم. سيدنا داوود الطائي، وهذا من أئمة الإسلام، من أئمة الفقه، واللي هو من الأولياء الصالحين. سيدنا حماد ابن أبي حنيفة بيحكي، بيقول كانت مولاه لداوود الطائي بتقول له ايه رأيك اللي انا اعمل لك اكله النهارده محترمه، اكله فيها دسم، يعني لو صنعت لك طعاما فيه دسم. فقال لها ما فيش مشكله. فلما عملت كده وقربت اليه الطعام فسألها قال ما فعل ايتام بني فلان؟ فقالت على حالهم يا سيدي. فقال ارفعي هذا الطعام وقدميه اليه. طب وانت هتاكل ايه؟ قال لها الخبز ده بالماء. قالت له أنت ستأكل هذا الخبز بالماء؟ قال إذا أكلت ذلك، أنا لما أكل بقى الخبز الماء في النهاية رايح فين؟ ذهب إلى الحش، يعني رايح في الآخر إلى الخلاء. وهؤلاء لما يأكلوا هذا الطعام الدسم كان عند الله مذخورا. ده أنا بقدم الإيه؟ الثواب العظيم ليا يوم القيامة، وربك الكريم سبحانه تبارك وتعالى هيكرمني يوم القيامة بسبب إيه؟ بسبب هذا. فكان كلمته مهمة جدا، يقول أنا لما أكل ده ذهب إلى الحش، ودول كان عند الله مذخور. بل أختم بحاجة كده، كان أحد العلماء الربانيين الصالحين كان سيدنا الإمام اللي بيسمى القاضي الخياط، الإمام المروزي عليه رحمة الله. أنت عارفة ليه لقب بالخياط؟ لأنه هو كان خياط، وكان لما كان يجي يشتغل كان بيخيط، بيفصل للأيتام والمساكين مجانا، فلذلك لقب بذلك. يعني هو بيعمل الكلام ده ويجعله صدقة لمين؟ لله تبارك وتعالى. فكان هذا دأب السلف الصالح رضي الله عنهم مع الأيتام. هم يعني دول هم اللي كانوا فاهمين صح الدنيا، واحنا هم كانوا بيعملوا بيخزنوا لآخرتهم. كل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداء من خلف، ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أوله. فإحنا بناخد كل ده ونبدأ نقول ليه ما بقاش بقى زي سيدنا عبد الله بن عمر؟ ليه ما بقاش زي سيدنا، انت عارفة سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه لما كان عند امرأة عجوز، وكان المرأة سيدنا عمر يشوف هو أبو بكر كل شوية يروح يعمل إيه، فلقى امرأة عمياء عجوز مقعدة ما بتعمل، فكان يروح ينظف ليها البيت وبتاعه ويخرج وهي ما تعرفش إن ده أبو بكر. أيوة. يعني ما تعرفش إن هو ده أبو بكر. فلما مات أبو بكر حب سيدنا عمر يعمل الكلام ده، فقالت له يعني صاحبك كان أفضل منك. قال لا أنت شرفك إن هو صاحبه وهو ما كانش بيتكلم أصلا، يعني يقول لي كلام مين؟ قالت له لا ده الأولاني كان بيقدم لي التمر وينزع منه النوى، أنت تقدم لي التمر وفيه النوى. صح، يعني سبحان الله، شوف التنافس بقى. سبحان الله. سبحان الله. ولذلك نقول وفي ذلك فليتنافس المتنافسون كما قال الله.